السلام عليكم، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ كي دايرين مع الصحه؟ نتمناو تكونوا على خير وبخير وفي احسن الاحوال. هذا الفيديو تتمة للفيديو السابق ديال chicken nugget. تنحتاجو بيضه، معلقه كبيرة او جوج ديال الخل على حسب الكمية اللي عندكم، الملحة على حسب الذوق، معلقه صغيرة ديال خمارة الحلوى، كنحتاجو شوية الابزار، 6 المعلقات ديال الطحين حتى ل 8 على حسب الكمية اللي عندكم، وكاس كبير ديال الحليب. كناخذ قطع الدجاج ديالنا كنقطعوهم شرائح طويلة كيف ما كيبين لكم الفيديو. مهم دجاج او لا dinde كنديروا لهم نفس الطريقة، نفس التوابل، كنقطعوهم بنفس الطريقة ونفس التوابل. المهم هاد السندويشات نتمنى تجربوهم، كيجيو لذاذين، تيبغيوهم الدراري الصغار بزاف بالاخص. كنحطوا داك la dinde ديالنا في le saladier، كنديروا معلقه ديال البزار، معلقه ديال الملحه، كنديروا الطحين، كنديروا بيضة، الحليب، الخل، خمارة، معلقه صغيرة ديال الخماره. وكنخلطوا العناصر كلها مزيان حتى كتدخل في داك la dinde ديالنا، وكنخليوها ترتاح واحد ربع ساعة حتى ثلث ساعة. من بعد كندوزو باش كنقليوها، كنحطوها في la chapelure، ومن بعد ما كنساليو الكمية ديالنا كنبداو نقليو فيها. في داك الوقت اللي كنديرو قطع الدجاج ديالنا في la chapelure، كنحطو المقله تسخن على نار هادية كتسخن، كنكملوهم كنلقاو المقله سخنات صافي، وكنبداو نقليو فيهم مباشرة. Wanna get you right now. Need to take me like bomb. Heart goes beat so gold. Splash on my lady. Wanna get you 당장. 매력이 답답해. Wanna leave cannon or dash on your flavor. Splash on my brain. I dash on your flavor. Can't me so bad. You're such a sway. Splash on my brain. I dash on your flavor. Can't me so bad. You're such a sway. Dancing on my ass like I move. Bad red shit in my shoes. Pull up to your bed and never lose. Sip it that we're getting loose. See me now, no can take you off. Go time, babe, please take that off. Swerving on the beat, no need to get that car. Swerving on the beat, no need to get that car. I get the cash and I go hard. Spend all the cash on the fast. بعد ما كنفندوهم في la chapelure كنقليوهم وكنقطعو مطيشه، وكيكون عندنا الخس مغسول ضروري، كلشي منظف من قبل، وكنعمرو بهم les sandwichs ديالنا كيجيو رائعين. يلا خوتي بسلامه عليكم. وصفه جديدة ان شاء الله وفيديو جديد ان شاء الله. تهلاو لي فراسكم، مع السلامة.